السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا في احسن حال. وحشتوني جدا جدا، بقالنا كتير ما نزلناش فيديوهات، رجعنا تاني. هنعمل مع بعض النهارده فيديو حلو جدا وشكله حلو جدا زي ما انتم شايفين كده. هنعمل مع بعض شيش طاووق والرز الاصفر، اللي هو البسمتي بتاع المطاعم زي ما انتم شايفين كده. بصوا شايفين يعني تحفة، وصفة حلوة جدا وكمان سهلة. يلا بقى نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنشوف مقاديرنا، هنشوف نحتاج ايه معانا. الوصفه دي كمان تنفع لبتوع الدايت جدا. هنشوف بقى مقاديرنا. اول حاجه محتاجينها معانا دي وراك مخليه. انا معايا 3 وراك كبار، وقلت لبتاع الفراخ اخلوهم لي من العظم. وانا لما جيت هنا شلت منهم الجلد ونقعتهم في خل وملح ودقيق وليمون لمده ساعه، وبعدين غسلتهم وصفيتهم. انا مش بحب اعملها بالصدور علشان بتبقى يعني ناشفه شويه او مفتله. ومعايا 3 معالق من الزيت، ومعايا كوبايه من الزبادي او علبه زبادي جاهزه، ومعايا بقى تتبيله الشيش طاووق بتاعت كنور. بصراحه بعملها بيها، بتبقى حلوه جدا، فيها كل البهارات وكل التوابل، ما بحطش حتى الملح. ومعايا نص ليمونه. جربوها بتتبيله كنور هتعجبكم جدا جدا. اول حاجه بقى انا عندي الوراك زي ما قلت لكم. انا قلت له انا عايزه 3 وراك كبار، وخلاهم لي من العظم، وجيت شلت هنا الجلد، وبعد ما نقعتهم في محلول النقع بتاعي وغسلتهم هبدأ بقى ان انا اقطعهم كده مكعبات براحتي. عايزة تعمليها بصدور الفراخ زي ما تحبي، بس جربيها بالاوراق بتبقى احلى بكتير جدا من الصدور. بصوا اقطعها كده قطع يعني مش صغيرة، مكعبات تكون كبيرة يعني ماسكة نفسها. الاوراق حلاوتها ان هي بتبقى معانا طريه مش بتنشف، بتشرب التتبيله حلو، بيكون طعمها احلى من الصدور. الصدور بقى بتبقى تقيله كده لان بتبقى تحس ان هي مفتله، فالافضل خلينا في الوراك. خلاص كده انا قطعت كل الكميه بتاعتي. بصوا شايفين الكميه دي ما شاء الله هما 3 وراك بس. طبعا تقدري تعملي الكميه اللي انت عايزاها على حسب عدد اسرتك. هنجيب بقى هنا كده بول او اي طبق او اي حاجه نعمل فيها التتبيله بتاعتنا. حطيت هنا دي علبة الزبادي اللي معايا، علبة زبادي عادية بلدي او اي نوع، وحطيتها في الطبق. وحطيت هنا عندنا 3 معالق من الزيت، ونص ليمونة، احنا بنقول المقادير في الاول وبنقولها تاني واحنا شغالين مع بعض. وهحط بقى كيس تتبيله الكنور من غير ما احط ملح بقى ولا احط اي حاجه. لو ما عندكيش دي ممكن تحطي بابريكا، تحطي توم بودره، تحطي بصل بودره، تحطي بهارات فراخ، وهتحطي زعتر، وهتحطي 7 بهارات وكمون وفلفل اسمر طبعا وملح. بس التتبيله دي ليها تيست كده حلو جدا، لو جربتوها هتعرفوا انا اقصد ايه. هبدا ان انا اقلب كل الخليط كده مع بعض كويس جدا عشان كله يمتزج مع بعضه. هبدا بقى ننزل عندنا مكعبات الاوراق بتاعه الدجاج المخليه على التتبيله. بصوا التتبيله ريحتها تحفه، ريحتها حلوه جدا جدا جدا. نزلت بالكميه كلها وهنقلب بقى كويس جدا كده. التتبيله دي بتاعت كنور حلاوتها ان هي بتقعد معاكي ربع ساعه بس، يعني لو مستعجله هتعمليها. طبعا لو مش مستعجله يفضل ان انت تعملي الخطوه دي بالليل قبل ما تنامي، والصبح تبقى جاهزه معاكي على الغدا. بصوا خلاص كده انا خلصتها وقلبتها كويس. هحطها بقى في التلاجة ساعتين 3 ربع ساعه من قبلها بيوم، زي ما تحبي او زي ما ظروفك تسمح. هنا بقى عندي فلفل الوان احمر واخضر واصفر، غسلته كويس وقطعته كده مربعات او مكعبات. وكمان عندي بصلايه حمراء قطعتها برضو مكعبات كبيره علشان لما تدبل حجمها ما يكشش معايا. نزلت بيهم على الفراخ بتاعتي او الاوراق والتتبيله، وهفضل ان انا اقلبهم كده كويس مع بعض قبل ان انا مشيش، علشان الخضار معايا ياخد من طعم التتبيله ويبقى ليه تست حلو كده. كده خلاص قلبنا كله كده جاهزين. هنبدأ عندنا بقى هنا نشيش. هنجيب عيدان الشيش طاووق. العيدان دي لو انتي اول مره تستخدميها بتحطيها في ميه، حاجه فيها ميه يعني لمده ساعه علشان لما تشوي بيها ما تتحرقش. هنبدأ بقى نرص بقى ونشيش عندنا. نحط فلفلايه حمراء، وبعدين فلفلايه صفراء، وبعدين فلفلايه خضراء، وقطعه من البصل، وبعدين
قطعة من الفراخ. بصوا انا يعني بنتككها كده شوية علشان تبقى متماسكة، وبعدين بنحط بقى الفلفل برضو الاحمر الاصفر وبعدين الاحمر. يعني حاولي بقى ايه تحطي على ذوقك، او تشيشي اي حاجة مش هتفرق، بس انا بحب كده ان انا ايه اخليهم متظبطين يعني، بتبقى شكلها حلو جدا. نحط كمان القطعة من الفراخ، وبنبدأ نكرر نفس الطريقة بالظبط. في بقى هنتكلم بقى في الوقت ده واحنا بنشيش كده على طريقة التسوية. ممكن تشويها على الفحم، ممكن تعمليه في طاسة تيفال على النار، ممكن تعمليه في الجريلا اللي على النار، ممكن تحطيه في الفرن على طول. يعني بياخد معاكي يعني كل الطرق. اي طريقة هتسويه بيها هي طريقة صح. سويناها على البوتاجاز، سويناها في الفرن، سويناها على الشوايه، سويناها على الفحم. طبعا احلى طريقه على الفحم بيبقى تحفه وخطير جدا. هتعملي المتوفر عندك او المسموح في مطبخك. مش شايفين قطع الفراخ؟ انا مقطعاها قطع كويسه يعني مش صغيره. بس شايفين خلصت اول واحد. شايفين شكله حلو ازاي؟ شكله لذيذ جدا كده بقى، وتناسق الالوان، الفلفل مع البصل مع قطع الفراخ مع فلفل الالوان بيدي بالوان المبهجه دي. كمان مفيد. طبعا الوصفه دي زي ما قلت لكم في الاول خالص ان هي تنفع للدايت، لان هي خضار وفراخ من غير اي نشويات. بس هعمل نفس الطريقه، هنعمل بقى نفس الكميه، كل الكميه بنفس الطريقه، هنشيشهم كلهم. خلصنا الشيش التاني، هكمل بقى كل الكميه بنفس الطريقه. خلصتهم كلهم وحطيت بقيه التتبيله كده من على الوش، وهنبدا ان احنا نشوف هنكمل ازاي. في الوقت ده قبل ما ابدا ان انا اشوي الشيش طاووق عندي، هنعمل الاول الرز البسمتي اللي هو الاصفر. انا عندي هنا حله على النار، حطيت فيها معلقتين من الزيت. عندي كوبايه ونص من الرز البسمتي غسلاه كويس جدا ومصفياه. الرز اللي عندي مش بيحتاج نقع، لو عندك بيحتاج نقع هتنقعيه قبلها بساعه. حطيته كده على الزيت بعد ما سخن، وهبدا ان انا اشوح فيه. هنزل عليه برشه صغيره كده من مرقه الدجاج البودره، او لو عندك مكعب ما عندكيش بودره مش مشكله. وكمان رشه حلوه كده من توابل آه الرز البسمتي، وكمان معلقه من الملح. وهنقلب كله كويس مع بعض ونشوحه لحد لما ينشف معانا ويبقى مفلفل كده. شايفين لسه فيه ميه، فاحنا لحد لما ينشف معانا خالص. حطيت بقى كمان رشه من الكركم علشان يدينا لون حلو، اللون الاصفر الجميل ده. وهقلب كويس جدا، وعندي ميه بتغلي في الكتل. بصوا لونه بقى حلو ازاي. هننزل بقى بالميه المغليه وهنقلبه كويس جدا، واول ما يغلي هنبدا ان احنا نغطي عليه ونسيبه لحد لما يتشرب ويستوي. يلا بقى نبدا نشوف هنشوي الشيش بتاعنا ازاي. انا عندي هنا الجريلا اللي هي بتاعه طاسه الجريل يعني. حطيتها على النار وحطيت فيها معلقه كبيره كده من الزيت، وابتديت ان انا اوزعهم كويس. وعندي النار العين اللي هي المتوسطه، مش العاليه قوي ولا هاديه قوي. اول ما الطاسه عندي تسخن قوي، انا عايزاها تبقى سخنه جدا يعني، اللي هو تنزلي بقى الحاجه تعمل تش كده. هبدا ان انا ارص. شايفين اي هو ده اللي انا اقصده. هبدا بقى ارص عيدان الشيش عندي في الطاسه، وهنبدا بقى ان احنا نحطها كده كلها. واول ما تبدا تاخد لون هنبدا ان احنا نقلب فيها على كل جنب شويه. عايزه اقول لكم ان الريحه بقى ابتدت تطلع، وكانت ريحتها بجد تحفه.
بصوا شايفين ابتدى عندي ياخد اللون. هنبدا ان احنا نقلب كده، وهنفضل كل شويه كل ناحيه نديها مثلا دقيقتين دقيقتين، ونقلب لحد لما يستوي معانا او ياخد معانا اللون الحلو. شايفين انا قلبته كله، شايفين لونه حلو ازاي، وكمان ابتدى ان هو يستوي. وكمان ريحته، يعني عايزه اقول لكم ريحته رهيبه بجد. عندي هنا خلاص الرز كمان اتشرب واستوى، والشيش طاووق خلاص اتحمر من على الناحيتين واستوى. هنبدا بقى نغرف ونشوف شكله يبقى عامل ازاي معانا. انا غرفت بقى الرز كده في السرفيس من تحت، وحطيت عليه عيدان الشيش طاووق. عايزه اقول لكم طعمه حلو جدا وشكله كمان جميل. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تقولي رايكم طبعا في الكومنتات، وتعملوا لايك للفيديو، ولو اول مره تشوفيني تعملي سبسكرايب للقناه وتشتركي وتفعلي الجرس. واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احلى شيش طاووق ده ولا ايه؟